هالو لويته، أهلا وسهلا بكم معايا في قناتي تعلم ألماني بالعربي. درسنا النهاردة شيق جدا. درسنا النهاردة بيتكلم عن كلمة زائد نفس الكلمة بتساوي جملة. تعالوا نشوف مع بعض يعني ايه الكلام ده. تابعوا معايا الفيديو وأكيد هتستفاد منه كتير. طيب خلينا نشوف أول كلمة مع بعض. nach. nach. nach يعني بعد أو إلى. طيب لو حطينا nach في جملة وقلنا nach und nach. nach und nach بمعنى تدريجيا. nach und nach. طيب der Tag يعني اليوم. der Tag. der Tag نحطها في جملة. Tag für Tag. Tag für Tag. Tag für Tag بمعنى يوما بعد يوم. اليد die Hand. die Hand نحطها في جملة. Hand in Hand. Hand in Hand. Hand in Hand بمعنى يد بيد أو بمعنى التعاون. الرأس der Kopf. der Kopf. der Kopf نحطها في جملة. Kopf an Kopf. Kopf an Kopf. Kopf an Kopf يعني راس براس، ودي بتستخدم في المنافسات. الباب die Tür. die Tür. die Tür نحطها في جملة. Tür an Tür. Tür an Tür. Tür an Tür جنبا إلى جنب. die Seite. die Seite. die Seite بمعنى الصفحة أو طرف، نحطها في جملة. Seite an Seite. Seite an Seite. Seite an Seite بمعنى اتحاد وتضامن لطرف واحد. القطعة das Stück. das Stück. das Stück نحطها في جملة. Stück für Stück. Stück für Stück. Stück für Stück بمعنى قطعة قطعة. العين das Auge. das Auge. das Auge نحطها في جملة. Auge Auge. Auge Auge. Auge Auge بمعنى العين بالعين. Der Zahn. der Zahn. der Zahn بمعنى السن، نحطها في جملة. Zahn Zahn. Zahn Zahn. Zahn Zahn بمعنى السن بالسن. طيب نحط جملتين مع بعض. Auge Auge العين بالعين. Zahn Zahn السن بالسن. Auge Auge. Zahn Zahn العين بالعين والسن بالسن. الخطوة der Schritt. der Schritt. der Schritt بمعنى الخطوة، نحطها في جملة. Schritt für Schritt. Schritt für Schritt. Schritt für Schritt بمعنى خطوة خطوة، مثلا خطوة خطوة للي انت عايز توصل له. Der Punkt. der Punkt. der Punkt بمعنى النقطة، نحطها في جملة. Punkt für Punkt. Punkt für Punkt بمعنى شرح تفصيلي
متسلسل. طيب وبكده يكون خلص الدرس بتاعنا النهاردة. أتمنى تكونوا استفدتوا معايا. لو حابين نتكلم عن أي مواضيع معينة ممكن تكتبولي في التعليقات. تشوس.